سلام زينات، اليوم جيتكم بواحد المملحه طيب ليه ليه وتجي بزاف بنينه. انا كي كون حابة ناكل يعني حاجة مالحة وتجي بزاف بنينه ونكون عيانه باش نعجن ولا ندير هذه البنات، وتجي كريميه حتى لاصحاب الريجيم البنات، ما فيهاش les calories وما نقولكمش يعني بزاف بنينه، ولا ومقادير تاعها بزاف ساهلين البنات، وموجودة يعني في كامل البيوت. ما نسحقوا والو البنات، نسحقوا وحده خبز سوريا كما كنتو تشوفوا. انا درت شوية زيت وحطيتها في المقله فوق النار البنات حتى تاخذ تحميره من تحت وطفوا عليها. للحشو عندي هنا زوج حبات بيضات كاملين، عندي زوج مغارف اي جبن ابيض، رشه ملح وفلفل كحل، خلطوه مليح هذاك الخليط حطوه. ومن بعد هنا الحشو البنات ديروا واش تحبوا، كما قلت لكم ال thon، تحبوا viande hachée، تحبوا حتى ما ديروش، ديروا غير هذاك الحشو شوية مبشور الليمون وزيدوا شوية معدنوس وحبه زيتون، شعلوه من الفوق البنات حتى ياخذ هذيك التحميره واستمتعوا بالبنه.